السلام عليكم الخوت. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من البطاريات ديال السخان يعني العاديين، يعني كل مرة كل شهر او لا كل شهرين خصو مثلا يبدل البطاريات، يعني ما كيضرب واحد الشهر كيتسالو كما كتشوفوا معنا هنايا، يعني كيتشعل مثلا السخان كتجبر الحجر تسالو، يعني كتشريهم جدادين كيضربوا لك شهر شهرين كتجبرهم كيتسالو، يعني خصها كل شهرين تشري الحجرات، يعني مثلا كيضربوا لك شهرين 3 شهور. هنا غادي نوريكم واحد الحجر كيتشراو، يعني كيتسماو الحجر الليثيوم، كيتشارجاو كما كتشوفوا على الشكل هذا. هادو كيجيو الحجر ديال الليثيوم، يعني كيتشارجاو، يعني قابلين للشحن، يعني ملي كيتسالاو كما كتشوفوا هذه البلاصة ديال الشحن كيكون عندهم هنايا ديال التيبسي، يعني بجوج بيهم كيجيو باش الشحن ديال التيبسي، يعني ملي كيتسالاو لكم، يعني من الشارج كتعاود تشارجيهم وكتعاود تخدموهم نيت. كما كتشوفوا معنا كيجيو ب 1.5 ديال فولت، الشاحن معاهم كيجي واحد الشاحن اللي مثلا ملي كيتشارجاو، مثلا كيتسالاو كنشارجيهم يعني في خطره واحدة، يعني الراس ديال الشاحن كيجيو فيه جوج ديال التيبسيات، كنركب واحد في البطارية وواحد في البطارية اخرى وكنشارجيوهم، يعني تقدر كتشارجيهم واحد نص ساعة، يعني كيضربوا لك حتى واحد 6 شهور 7 شهور ديال الخدمة في السخان. يعني عندي انا على حسب التجربة ديالي، يعني تقريبا عام شريتهم، يعني شارجيتهم واحد المرة ولا جوج. هنا غنقومو بالتجربة ديالهم، غادي نركبوهم كما كتشوفوا السالب مع السالب الموجب مع الموجب، كنركبوهم في السخان. وبالنسبة للثمن ديالهم كيتراوح 100 درهم 120 درهم مغربية. هنا ملي ركبت البطاريات غادي نشعل السخان ديالي كما كتشوفوا يشعل عادي، يعني كما قلت لكم انا التجربة ديالي يعني تقريبا اكثر من عام او لا عام باش شريتهم دابا، يعني بواحد الثمن 100 درهم، يعني تهنيت ديال الشراء ديال البطاريات كل مرة، يعني فيما كيتسالالو كتعاود تشارجيهم وتخدموهم نيت. كما كتشوفوا هو السخان عادي، كما كتشوفوا الحرارة ديال السخانة كتطلع.